وهناك زميلنا وليد السنوسي ومعاه اللقاءات. اتفضل يا وليد. تحياتي ليك زميلي محمد السبع ونجوم المقصوره هنا من استاد حرس الحدود بالمكسة، حيث انتهى مباراه سموحه والنادي الاولمبي بفوز سموحه بهدفين مقابل هدف. معنا الان الكابتن اسامه ميكا المدير الفني لفريق النادي الاولمبي. كابتن اسامه، في البدايه بنقول هارد لك، مباراه كبيره بالفعل قدمها النادي الاولمبي على الرغم من فرق الامكانيات بين الاولمبي وبين سموحه، ولكن اكيد كانت هناك طموحات وامال ليك يا كابتن اسامه. طبعا الحمد لله. بلاش حبيب اسباعي، احنا كان لنا طموح ان احنا نلعب في الماتش وناخد. احنا يعني عندي ماتش في دوري يوم الثلاث، ما قعد لعيبه كويسه جدا، عندي ثلاث لعيبه كويسين جدا مهمين قوي في الفرقه، بس اللعيبه الحمد لله ادت ماتش كويس، وكان عندنا طموح ان احنا وعندنا عزيمه وصلنا ان احنا نخش الماتش. اتطرد لي لعيب برده بدري قوي في الشوط الاولاني، لكن اللعيبه الحمد لله وقفت على رجليها وادت، وجبنا جون واحنا 10، والماتش كان ماشي كويس لغايه غلطه كده في هفوة اللعيبه كانت خلاص طبعا برده تعبت، والحمد لله انا بشكرهم ان هم عملوا ماتش كويس زي دوت والحمد لله. كابتن اسامه، خلينا نقول يعني بين شوطي المباراه سمعنا صوت الكابتن اسامه ميكا عالي، هل ده تعنيف للاعبين على عدم الالتزام بالمراكز ولا في تراخي من بعض اللاعبين؟ انت كان عندك طموح وامل، ده اللي شفناه بين شوطي المباراه. والله هو مش صوت عالي ولا حاجه، انت عارف اللعيبه في حاجات بينسوها وحاجات لازم تفكرهم بيها بصوت عالي عشان تحفزه. لا، هو كان نوع من نوع التحفيز بس، ما كانش في حاجه، كنت بحفزهم واحسسهم ان هم لعيبه كويسه ولعيبه قادره ان هي تخش الماتش وقادره ان هي تتعادل. كنت بقول لهم دي لعيبه الدوري الممتاز، انت ممكن تبقى زيه. فهو استعاب الدرس ونزل الشوط الثاني، عمل جيم كويس وجبنا جون كويس جدا، وسام المري جاب جون كويس قوي، وكان الماتش ماشي حلو يعني. وهو الحمد لله النتيجه، وربنا سهل في الجنه ان عندي دوري برده مهم جدا يوم الثلاث، والحمد لله عندي اصابه وطارد وسرد باكين مهمين جدا، وربنا سهل في اللي جاي ان شاء الله. كابتن اسامه، خلينا نقول بعد ادراك تعادل في المباراه الاولمبي يتعادل مع سموحه، اكيد جالك مراوده وامل ان انت تتخطى الحاجز ده وتصل لدور ال 16. والله كان عندي احساس ان انا اكسب الماتش، وعندي انا عندي اصرار ان انا في كل ماتش اكسبه. انا ما بنزلش التوبات